فضيلة الشيخ حفظك الله، يقول أحد الطلاب عن مسألة صدرت وينسبها إليك في المعية، معية الخالق مع الخلق، ويقول أنك تقول أن الله جل وعلا مستو على عرشه ويكون بذاته مع خلقه، فهل هذا القول صحيح؟ أبدا، نحن نقول إن الله معنا وهو مستو على عرشه كما جاء في القرآن الكريم، كما قال تعالى: الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يجري في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم. فنثبت لله ما أثبته لنفسه، ولكننا نقول أي إنسان يقول إن الله معنا بذاته في أمكنتنا فإنه كافر، لأنه مكذب لأدلة العلو، ويلزم من قوله أن يكون الله تعالى في أماكن الأقدار والأمتان، ويلزم من قوله أن الله إما أن يتعدد وإما أن يتجزأ. لكن بعض الناس يفهم من الكلام شيئا آخر غير مراد فينقله على ما فهمه ويبني على فهمه الخاطئ.